انا بصراحه مش لاقي حاجه تانية معبره اكتر من اللي هو قالها نفسه لما وصف شعوره هو والناس اللي معاه وقت ما عمل التجربه دي. He knew the world would not be the same. Few people laughed. Few people cried. Most people were silent. And says, "Now I am become death, the destroyer of worlds." صباح الفل او مساء الفل عليكم، حسب انتوا حضرتك تسمعوني فيه، واهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من برنامجكم مسرح الاساطير والافلام. النهارده معانا فيلم اوبنهايمر اللي بيتكلم عن دكتور جي روبرت اوبنهايمر، الراجل اللي اخترع القنبله الذريه وقت الحرب العالميه. وانا المره دي هختصر برضو بان الفيلم ده من اخراج كريستوفر نولان، وانا بالذات مع افلام نولان يعني بحس ان انا هشرح يعني اكيد اسقط حاجه، وكده كده بحس ان انا مش هوفيه حق، فلازم تتفرجوا عليه. يعني حتى لو انتم مش مهتمين بالموضوع، الفيلم كقصة أو كحكاية أو كذا بيقولوا فيلم فعلا هو ممتع، في حكاية ممتعة بتحصل. الفيلم ده باختصار سريع وممكن يعني أقل من دقيقة كده بيتكلم عن زي ما قلت لكم جي روبرت اوبنهايمر، العالم الفيزيائي المشهور اللي اخترع القنبلة الذرية وساهم في مشروع منهاتن اللي وقتها نجحوا إن هم خلاص يصنعوا القنبلة الذرية عشان يكسبوا الحرب في أمريكا. ولكن اللي عجبني في الفيلم واللي خلاه سمع أعتقد مع الناس إن هو بيناقش جوانب تانية زي المعضله الاخلاقيه اللي هو حس بيها اوبنهايمر بعد ما خلق القنبله الذريه وحس ان انا نهار اسود، ده انا وديت الدنيا كلها في داهيه والعالم خلاص مش هيكون زي ما هو بعد ما انا عملت كده. وبرضه بيناقش علاقته بزوجته وعلاقته بزمايله، وزي ما بنقول برضه كل ده واثناء ما احنا بنتابع حالته النفسيه، او ان هو تخيل كده بس، يعني في لقطه كان بيتخيل ان هو ايه، هو لو القنبله دي فشلت او اللي انا عملته ده حتى لو نجحت، هو مش بين الحرب، هو بين البشريه كلها. احنا كده مش بننسى على السلام او ان احنا عايزين ان احنا معاهم نكون الاقوى بس، ولكن اي حد تاني يروح يخترعها او حد تاني يعملها خلاص البشر كلها هتموت بعض. وبرده كان بيحط نقطه سياسيه بين الفيلم، اساسا سياسي يعني بحت، ان هو علاقته بالناس الاعلى منه في المناصب، وازاي ان في ناس ما كانتش موافقه على ندمه ده، او فكره ان هو خلاص انت كنت معانا دلوقتي ما بقتش معانا، او مش متفق معانا في الراي حتى. وبرده كان بيناقش ان ازاي الشخص ده بالذات لما قال لك خلاص انا بقيت معارض للموضوع بتاع الاسلحه النوويه دي، او اللي احنا بنعمله ده دمار للبشر كلها، ازاي انا مش شيوعي وخائن وعميل وراي عادل امام ابن كلب، وان طلعوا سلسفيل امه خلاص. يعني يا جماعه واحد بطل والمفروض هو اللي كسبهم من الحرب لما اخترعوا لهم القنبله الذريه دي، وانس ان هو خلاص ما بقاش متفق معاهم في الراي، خلاص شكرا، انت زي ما بقول لكم انت تيت وهنحبسك وهنقعدك في البيت وهنقول انت اسوأ واحد في الدنيا وانت الشيطان الاعظم. يعني مش عايز اطول زي ما بقول لكم، انا مش عايز احكي اصلا خالص يعني احرق لكم الفيلم، ولكن انا حبيت اقول النقطه الاساسيه في الفيلم. وطبعا لا ننسى ان كريستوفر نولان والناس اللي اشتغلوا على الفيلم واخدين الفكره ومبني بشكل كبير على روايه اسمها The American Promises، اللي بتصور يا جماعه ببساطه اوبنهايمر اللي اخترع القنبله الذريه ده بان هو بروميسيس امريكا. وزي ما اتكلمنا قريب في اسطوره بروميسيوس عن ان ازاي الشخص ده سرق النار من الالهه واداها للبشر، هو بيشبهه بروميسيوس ان هو الشخص اللي سرق العلم العظيم ده واداه للامريكان. وطبعا برضه تعاقب على فعلته دي زي دكتور اوبنهايمر لما غير رايه او عمل حاجه كويسه والناس غضبت عليه. يعني ده كان وصف سريع جدا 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 جدا، مفيش اسرع من كده. ولكن خلينا نبدا سريعا في النقط اللي معانا النهارده عشان هي كتير شويه المره دي. وخلينا نبدا باول نقطه معانا النهارده وهي تشبيهه ببروميسيوس. ولو انتم مهتمين تعرفوا قصه بروميسيوس تقدروا تسمعوا بعد الحلقه دي، او تقدروا توقفوا وتسمعوا حلقه بروميسيوس عشان تفهموا الباك جراوند معانا، يعني ازاي ان هو شبيه واحد زي ده بالاسطوره اللي احنا بنتكلم عليها. فانا بالنسبه لي ازاي انتوا بتشبهوا واحد زي بروميسيوس اللي هو في الاساطير، واحد عمل حاجه خياليه جدا وعمل حاجه مفيده للبشر ويتعاقب عليها، بحد زي دكتور اوبنهايمر اللي بيقال ان هو كان بالنسبه له بيعمل حاجه مفيده لو بين الحرب او بيعمل حاجه تخلي السلام يعم وهكذا، وهكذا ندم على فعلته. ولكن اعتقد هما بيشبهوه عشان الجزء اللي هو بتاع ايه، ان هو الندم، او ان هو الناس قلبت عليه بعد ما عمل الفعل ده. فطبعا اوبنهايمر ده بالنسبه له هو بروميسيس بسبب ان هو اخترعوا له القنبله الذريه اللي هي حاجه خلتهم في مكانه عاليه جدا في امريكا، وهم القوى العظمى وهم اللي كسبوا الحرب او خوفوا الباقيين بيها. ولكن هو انا بالنسبه لي مش مقتنع بكده، ان هو اللي عمل حاجه مفيده. فهنا ما كانتش حاجه مفيده، يعني بروميسيس لما ادى النار للبشر هم استفادوا بيها. هنا امريكا استفادت بس في كام واحد اتضر، يعني في كام حد مات في هيروشيما وناجازاكي، او الفكره مثلا بتاعت القنبله الذريه دي كام واحد بقى بيستخدمها دلوقتي او عنده القنبله الذريه دي او الفكره دي بيهدد بيها التاني. ولكن انا متفق في جزئيه بسيطه، وهي ان لما انت
بتقول سر او بيكون معاك معلومه معينه وبتختلف مع الشخص تاني، او زي ما نقول اشخاص مهمين، وعلشان هو ليه قرايب مهمين ارتميت هنا بقالي شهر. بيبتدوا زي ما نقول كده بيحطوك في عذاب ابدي زي بروميسس. ومش شرط بقى اللي هو واحد يعذبك زي افلام زمان بتاعت المعتقل وكده، وان هو يودوك سجن وكده يعني. لا، للاسف الكلام تطور جدا اليومين دول. ان هو ببساطه يا جماعه ممكن يخنقك في عيشتك زي ما كنا بنتكلم في حلقات كتير. هيقعد يعارضك، يقعد يقول لك انت كذاب، يقول لك زي ما طلعوا عليه في انت شيوعي، الناس تقلب عليك. يعني أنا دي مش نقطه انا كاتبها، ولكن هو فعلا يا جماعه الناس بتقدرش فكره ان ضغط الناس حواليك، او زي ما انا بحب اسميه اللي هو بير بريشر، الضغط الاقران. ده مش حاجه سهله خالص. انت هتلاقي مثلا مراتك يقول ده كان بيخونك مع فلانه الفلانيه، وده هو اوبنهايمر عمله في الحقيقه. طب انت شعورك ايه لما تلاقي حتى اصحابك قلبوا عليك، لما تلاقي كل حاجه حواليك كلهم ضدك، كلهم شايفينك انت وحش؟ ده شيء نظريا ممكن يكون سهل، انا مش فارق الناس دي، بس بالك بقى الناس دي زي اقول لك مراتك واولادك والمجتمع والناس، وفي ناس اللي هم كانوا لسه اول امبارح بيحبوك وبيسقفوا لك وانت اعظم واحد في الكون ونحن ورابع عنك وناس يعني يعبدوك. ده شايفينك اسوء واحد في الدنيا، شايفينك انت ايه، انت اللي موتت البشر، وكل ما يقول لك كده. يعني عارف ان في ناس مننا ثقتها في نفسها عاليه، او عارفين انهم عملوا الحاجه الصح او الحاجه الغلط وتيفر، ولكن مع الوقت غصب عنك هتتاثر. اصل انت خلي بالك انت واحد ضد مليون واحد او 2 مليون واحد، فغصب عنك حتى لو انت مقتنع هتحس بخنقه. لا طب ده انا عملت حاجه حلوه، على الاقل هتحس ان انت طب انا عملت حاجه حلوه بتعملوا معايا كده ليه؟ مش هتاثر بكلام، لكن تستغرب هتقول ده انا اعمل لكم خدمه يا جدعان لو انا اعمل لكم جميله، ده انا يعني مخترع لكم الحاجه اللي كسبتكم الحرب. ولكن زي ما بقول لكم هي الفكره ان نفس اسطوره بروميثيوس اللي هو بيشبهوها بيه، هو لما اغضب الالهه وعمل حاجه مش على مزاجهم هم عذبوه عشان كده، مش عمل فعل صح او غلط، ولكن عشان هو عمل فعل مش على مزاجهم. وده بيحصل معانا في حياتنا، ان انت مثلا لما تكون مع ناس اصدقائك او مع ناس مشتركين في مشروع ما، وونس ان انت غيرت رايك او رايك معلش مشابه ليهم هيقلبوا عليك. وزي ما قلت في حلقات كتير ممكن توصل بيهم الموضوع في اختلاف الراي دلوقتي في مجتمعات كتيره، مش بس مصر او امريكا او تيفر، ممكن يقتلوك. يعني ممكن بسبب اختلاف الراي الناس تخلص عليك. انت بتعرضني طب اهو، ويا سلام بقى طلع غلطه قديمه، ويا سلام بقى هيطلعوا كل غلطاتك القديمه زي ما بيقولوا احنا بنقول في بلدي في مصر درج غسيلك الوسخ كله. انت مره عملت لايك على فلانه، انت مش عارفه مره قلت راي على تويتر كتبت انت بتكره فلان، خلاص طب يا جدعان انا بشر، يعني انا اكيد ما لا اخلى من الذنوب ولا اخلى من العيوب، اكيد في مرحله ما كنت وحش وكنت ممكن بنم وهكذا. ولكن دي الفكره بقى ان انت وانس ان انت الناس قلبت عليك زي حاله اوبنهايمر او بروميثيوس، خلاص بقى انت هتبقى اسوء واحد في الدنيا. زي ما بقول ده شعور سيء جدا، تحس ان انت من مكان عالي قوي انت نزلت هوب تحت والناس كلها بتذمك فيك والناس كلها بتذم فيك. ايه ده؟ ولكن في نقطه تدعو للسخريه ما قلتهاش في حلقه بروميثيوس، كنت مجال الحلقه دي. وهنا في حلقه بروميثيوس مثلا هو سرق النار والبشر استفادوا والبشر غدوا وخدوا اكشن. انت عايز ايه حضرتك؟ ولكن مين يا جماعه في النص اللي اتاذى ومين اللي ما استفادش بقى حاجه؟ هو بروميثيوس، الراجل فضل يتعذب كل يوم. ونفس الكلام هنا مع دكتور اوبنهايمر، نفس المثال اللي هو بيتشبه بيه. هو راجل كسب امريكا الحرب والناس بتاعت امريكا فرحانه ومبسوطين ان احنا كسبنا وبلدنا متأقى بلد، ولكن مين اللي في النص برضو اللي اتعذب واللي اتشوه صورته؟ هو دكتور اوبنهايمر. فهو الموضوع يعني انا بالنسبه لي هي نقطه ساخره شويه من القدر، ان الشخص اللي يعمل حاجه كويسه هو اللي بيخسر في الاخر. يعني الشخص اللي عمل حاجه كويسه زي اوبنهايمر بالنسبه لامريكا، حتى لو حاجه كانت اخلاقيا او بشكل ما بكل الافكار غلط ان هو يموت ناس، بالنسبه للشعب او بالنسبه للحكومه حتى مفيده، ولكن هو مين اللي خسر في الاخر؟ هو انه عمل الحاجه الصح او عمل الفعل اللي هو الصعب اللي كله خايف يعملها. انا اسف قلت صح، هو عمل الفعل الصعب واخدين بالكم، وفي الاخر هو اللي بيشيل الليله. فتيجي تفكر هو اللي بيعمل القرار الصعب ده المفروض يحصل له كده؟ انا عارف ان هو قراره كان غلط، ولكن هو ده الطبيعي ان هو اللي يشيل الليله في الاخر. ولكن وانا بحضر الحلقه دي حضرني سؤال مهم قوي، هو واحد زي بروميثيوس في الاساطير او دكتور اوبنهايمر على الحقيقه هم استفادوا ايه؟ انا عارف طبعا حد ما ممكن يكتب في الكومنتات او يقول في باله، حتى مش شرط يقول يا سيدي ما هو استفاد الشهره والصيت واتعرف واسمه عايش لحد دلوقتي. تمام، بس اقول لك ما هو خد الشهره والصيت دي على حساب ايه؟ او خد شهره وصيت بعد كده راحوا بعدها بشويه وتحول طول حياته لرمز من رموز الفساد، او الرمز اللي هو ايه زي اوبنهايمر الرمز اللي دمر العالم وهكذا. إن مرجان أحمد مرجان رمز من رموز الفساد. فأنا بالنسبة لي بحس هو الشخص يا جماعة اللي بيعمل الفعل الصح
مش قصدي ان هو الصح في حاله اوبنهايمر، ولكن زي ما بقول لكم الشخص اللي بيعمل قرار صعب زي كده، او حتى في حاله بروميثيوس بيحاول يساعد الناس، هل الطبيعي ان ده يكون جزاته؟ او هل ده الطبيعي ان هو اللي يشيل الليله وهو اللي يقعد يتعذب طول حياته؟ يعني انا دايما بفكر النقطه دي بتاثر فيا شخصيا، ان هو الناس دي عامله ازاي؟ يعني دكتور اوبنهايمر ده كان بيشعر بيه، ممكن الفيديو اللي انتوا شفتوه في الاول يبين لكم هو شعوره عامل ازاي، هو راجل متنع بيتكلم كده وهو مساهم زي ما بيقولوا. وفي الاسطير بروميثيوس يعني انا عملت حاجه زي ما بقول لكم مش هقول صح، ولكن عملت فعل في بالي ان هو كان مفيد ليكم، هو ده القرار الصعب وانا خدته انا. فانا بحس الناس دي حياتها عامله ازاي يا جماعه؟ الناس كلها مشيت وسابتهم وبقى سيرتهم بتتذكر، وناس كتيره زيهم زي فان جوخ، ناس كتيره لما عملوا حاجات كتيره كويسه، ولكن هو الناس كلها مشيت وسابتهم، او الحياه مشيت وسابتهم زي ما بيقولوا. فكان شعورهم عامل ازاي؟ يعني انا نفسي والله تردوا عليا انتوا او تقولوا لي موقف مشابه ليكم نتشارك مع بعض فيه يعني، لان انا مش لاقي اجابه. يعني شعور سيء جدا تعمل حاجه زي كده وسيرتك تفضل في التاريخ، ولكن تفضل في التاريخ بأي شكل، وانت شعورك عامل ازاي؟ اما بقى تاني نقطه معانا النهارده فهي اجابه السؤال اللي انا لسه بنتكلم عليه ده، والمره دي هستلهمها من اغنيه عبد الحليم حافظ قارئة الفنجان لما كان بيقول: وستعرف بعد رحيل العمر بأنك كنت تطارد خيط دخان. شعور محبط وسيء قوي لما تسعى ورا حاجه بكل وقتك وكل طاقتك وتكتشف ان الحاجه دي مش موجوده، انت كنت ماشي ورا وهم او ماشي ورا سراب. بالنسبه للفيلم فاوبنهايمر كان غرضه انه ينهي الحروب زي ما قالوا في الفيلم، ولكن انتهى بيه الامر ان هو شعر ان هو مدمر العوالم، او لما اخترع القنبله الذريه دي بقى كله هيموت بعضه، فخلاص انا بدل ما انهي حرب واحده ده كان غرضه، لو ده كان الحقيقه يعني هو للاسف هو خلق نهايه العالم بنفسه. يعني انا متخيل اوبنهايمر لما هو كان نيته ان هو ينهي الحرب فجاه بص لقى نفسه زي ما اقول لكم بقى هو اللي يدمر العالم كله، او هو السبب في خراب العالم كله او هلاك البشريه كلها، زي ما هو قالها وصفها بالظبط. يعني هو مش محتاج حد يعني يشفع له او يشرح له لما قال لك انا شعرت ان انا اصبحت انا الموت مدمر العوالم، اللي الجمله اللي كنا قلناها في الاول. وفي حياتنا مش شرط مثلا تعمل غلطه كبيره زي اوبنهايمر، او حتى يعني مش زي افلام تحب حد يطلع مش موجود، او ان انت تحب حد يطلع علاقه توكسيك، او تكون شايف الشخص بطريقه كويسه ويطلع وحش في الاخر. ولكن يا جماعه هو الفكره ان انت بتقول لنفسك بعد فتره لما تسعى ورا حاجه، سواء حبيب او شغلانه او منصب او عايز توصل لحاجه معينه كسعي يعني، وتوصل ما تلاقيش الحاجه دي، او توصل وتلاقيها بشكل مختلف من اللي انت تخيلته. انا بالنسبه لي الشعور ده كوني ملوش دعوه بموقف معين، لكن هو شعور كوني. انت بتحس ان ضيعت عمرك، او انت مشيت كل نص ربع عمرك على فكره معينه او على اقتناع معين، بتكتشف ان الكلام ده غلط. انا بالنسبه لي مفيش شعور اسوأ من ده. يمكن قلت في حلقات بس كل حلقه دي بزود، بس فعلا بجد بعيد التهريج الشعور ده سيء جدا. شعور انت تحس ان ضيعت عمرك، هو ضيعت عمري على ايه؟ او يا جماعه عارفين لما انت توصل 20 30 سنه مثلا او 40 حتى، وتيجي تراجع قراراتك او اعتقاداتك الشخصيه اللي انت اتربيت عليها، تكتشف ان هي نصها غلط. تكتشف ان اساسا نص اعتقاداتك اللي انت خدتها من اهلك او مجتمعك او كده هي كانت بس غرضها ان هي تسهل لهم حياتهم، او كانت مناسبه ليهم هم في وقتهم، ولكن في وقتك الحالي مش بتساعدك خالص. فتحس ان هو ضيعت عمري على ايه؟ انا ضيعت عمري بدافع عن مين او بحب مين؟ بس هو مش سهل خالص انك تلف وترجع، يعني ان انت بعد 30 40 سنه مقتنع وماشي مثلا في طريق اسكندريه الصحراوي تكتشف انت عايز تروح اسيوط اللي هو عكسه تماما. تايه ولا ايه؟ فهو مش حاجه سهله تلف وترجع وتعيد تاني من الاول. وبرضه مش عيب انت تكتشف انت كنت ماشي غلط، يعني مش عيب انت تكتشف انت قعدت مده في حياتك ماشي غلط او بتؤمن بحاجه غلط. وداك هناك تايه، هو انت ما انت كده بتحبك. ايوه تايه. وابسط شعور ممكن تشعر بيه هو الاحباط او الارهاق، ان انا فرهطت عمال اسعى وماليش الحاجه في الاخر واكتشف ان انا ماشي في طريق غلط، تحس باحباط شديد. عشان كده انا بحب الجمله اللي هي بتاعت المتعه في الرحله مش في الوصول. ان المتعه في الرحله انت ممكن تقابل حد في الطريق بتاع اسكندريه ده، تبقى اصحاب، تقابل حد يقول لك نكته حلوه، تساعد حد فتحس انت شخص كويس. مش الفكره انت توصل اسكندريه او توصل اسيوط او whatever، ولكن في الناس اللي في النص والمواقف اللي بتعرفك انت مين. زي ما بقول لكم انت تساعد حد، ان انت تتحط في موقف وتختار انت تكون كويس. يعني مثلا حد شتمك تختار ما تشتموش، او حد اذاك جدا فتختار انت تقول يا ربنا يسامحه، او انا يعني هكون انسان كويس ومش هعمل له حاجه.
فهي المواقف نفسها اللي ممتعه، او هي اللي بتعرفك انت مين، وتيجي بعد نهايه عمرك او بعد حتى لما تكتشف ان انت ضيعت عمرك تقول انا ضيعت في الوقت الغلط او في الاتجاه الغلط، ولكن في النص انا عملت حاجه كتير كويسه. اما بقى النقطه الثالثه فهي قانون نيوتن الثالث للحركه. والناس اللي اصدقائنا اللي كانوا ادبي قوي مش فاكرين كلام المدارس يعني، القانون ده بيقول لك يا جماعه، بيقول لك ان كل فعل له رد فعل مساوي في القوه ومضاد في الاتجاه. انا طبعا قلت بان احنا بنتكلم عن راجل عالم فيزيائي فلازم نجيب له حد في نفس مستواه واقدم منه كمان يعني. وهو يا جماعه المضحك ان القانون ده اللي احنا كنا بنطبقه زمان في مسائل الفيزياء وبنسمع عنه، هو مش بس بيطبق على الاشياء ان انا هزق حاجه هتقع او هتعمل لي ريفليكشن عليا، ولكن الكلام ده برضه في حياتنا العاديه. بمعنى ايه؟ بمعنى انت اي فعل هتعمله بنسبه كبيره جدا ولازم يترد بنفس الفعل او فعل مضاد ليك في نفس قوته وعكس اتجاهه. بمعنى ايه؟ يعني في الفيلم دكتور اوبنهايمر لما حب يعرض الحكومه وقال لهم يا جدعان كفايه قنابل كده، احنا هنموت الدنيا كلها، قالوا انت بتعارضنا او انت هتلغي القنابل، احنا هنلغيك انت كلك ونلغيك شخصيا ونطلعك السيء في روايه الجميع. نفس الكلام لما هو قرر ياخد الريسك ويكمل في المشروع، كانت ردة الفعل او كان الفعل المضاد هو عن نفسيته لما فضل حاسس بالذنب طول عمره، وشفنا ازاي الشعور ده اثر على نفسيته وخلاه بقى مضطرب. وبرضه في ستراوس اللي هو الشخص اللي هو كان بيقوم بدوره روبرت داوني جونيور لما شن الحرب ضد اوبنهايمر عشان يقعدوا في بيته، ولكن النتيجه كانت ايه؟ انه اترفض من قبل مجلس الشيوخ انه يكون وزير، وده يا جماعه كان تامن واحد يحصل معاه كده بس في التاريخ. ودي كانت امثله من الفيلم ان كل واحد فيهم بيحاول يعمل فعل معين، الفعل ده رد فيه وتفر هو كمان حاجه كويسه او وحشه، ولكن حصل له رد فعل تاني مضاد او معاكس للاتجاه في نفس قوه الفعل اللي هو عمله. ردت فيه وجت في صدره قتلته. اما بقى في الحياه فهو الموضوع مش بيجي دايركت ان هو عملت حاجه وحشه فترد لك على طول، لا، ساعات الحاجات دي بتتاجل. ولكن المشكله ان الناس بتفتكر ان ايه، انا خلاص الموضوع عدى فخلاص انا كده عملت حاجه وحشه ومش هتحاسب عليه او مش هيحصل لنا كمان. ولكن يا عزيزي الامور بتتاجل، انت ما تفتكرش انت دايما اللي هخبط كده هيحصل صوت دايما، لا، ممكن اخبطك ولكن اجي ارد عليك بعد شويه. واقول لكم مثال بسيط قوي، يعني الشخص اللي مثلا بيرمي زباله في الشارع طول الوقت او بقى في المواصلات يقعد ينخور في الكرسي ويبوظ في الكرسي او يشيل الكفرنج اللي على الكرسي، تمام، بنشوف فيه ستريتش او كده في المواصلات العامه يعني، هو بيكون فاكر ان هو انا مش فارق لي او انا عادي انا بعمل كده مش هركب الاتوبيس ده تاني. ولكن المضحك ان انت هتيجي في وقت ما بعد سنه 2 3 تركب الاتوبيس ده نفسه من غير ما تاخد بالك، في واحد متأفف وزهقان وايه القرف اللي قاعد فيه ده والتيشيرت اتوسخ او كده. ما هو يا صديقي ده فعل مين؟ ما هو فعلك انت، مش شرط يكون نفس الاتوبيس طبعا، بس هي باترن بتحصل. نفس الكلام موضوع الزباله، انت لما كل يوم ترمي زباله في نفس المكان او في مكان تاني هيحصل ايه؟ الزباله اللي تتراكم ناس كتيره زيك هتعملها، هتبقى قاعد في هواء مش نظيف او قاعد طول الوقت مخنوق، وايه الريحه الزباله اللي قاعد فيها دي؟ فالفعل بدا ورجع لك بعديها، بس ما رجعش في نفس الوقت زي الفيلم، رجع لك بعدها وكان تاثيره برضه قوي زي التاثير اللي انت عملته. اما بقى في النقطه الرابعه فحابب افكركم في فيلم انترستيلر لما اتكلمنا وقلنا ازاي ان شخص واحد ممكن يسبب دمار كبير. ولكن عايز اضيف على النقطه دي كمان فكره عبء المسؤوليه، ان العالم يا جماعه مش هيحاسبك على نواياك، انت نيتك كانت حلوه لا خلاص في حقك علينا يا عم حصل خير، لا، العالم هيحاسبك على النتيجه النهائيه. يعني في الفيلم مثلا بيقول لك ان دكتور اوبنهايمر كان نيته كويس، انا معاك انا هشتري منه، ولكن اهم لنا نيتك الحلوه دي. الناس اللي ماتت في اليابان والناس اللي ماتوا بعضهم واتيفر والناس اللي ممكن تموت من واحده يستخدموا قنبله ذريه تاني، انا نيتك دي هعمل بيها ايه؟ هل نيتك دي هترجع الناس اللي ماتت؟ هل نيتك دي هتواسي اهليهم؟ لا. فهي النتيجه هي اللي احنا بنحكم بيها للاسف دايما. وده زي ما بقول لكم برضه ارجع الفيديو الاولاني هبقى اسيبه لكم في الكومنتس، لما كان بيحكي في الاول بيقول لك ان احنا بعض مننا كانوا ساكتين، بعض مننا كانوا فرحانين ان احنا نجحنا، ولكن كلنا كنا عارفين ان العالم مش هيظل كما هو بعد اللحظه اللي احنا فكرنا فيها قنبله التجربه دي. عرفنا ان اللي احنا عملناه ده نقطه غيرت التاريخ. وزي ما قلت في النقطه الثانيه هو فكر ان هو بقى تخيل نفسه هو الموت او هو اللي دمر العالم. ليه؟ لان كل القوه التدميريه دي الناس مش هتفتكرها غير بيك، وممكن يقال في يوم من الايام انت سبب موت الناس دي كلها، او ممكن تحتسب ان انت بتسبب في موت البشر دي كلها. مش فكره انك اخترعت حاجه وحد استخدمها، لا، ما انت ساعدتهم فانت بقيت مسؤول عن حياه الناس دي كلها. ومثلا احنا بنشوف ناس غلابه في الشارع في اي حته في العالم، نقول يا ده نفسي اساعده بقى حاجه، ولا نفسي اكون يعني قد ما هي حاجه اساعده بيها، ما بالك بقى بواحد كان السبب في موت الناس دي كلها بشكل ما، بشكل سواء اساسي او فرعي، بيساوي فيه ملايين ماتوا. تخيل الشعور ده عامل ازاي. عشان كده بقول لكم المسؤوليه دي شيء مش سهل، يعني انت تكون صاحب مسؤوليه ده مش شيء مش سهل. وللاسف زي ما بقول لكم الناس دايما وابدا هتحاسبك على المنتج النهائي، ما حدش هيحاسبك على نواياك ولا انت كان قصدك ايه بكلامك
الناس تاخد المعنى الاخير والنقطه الاخيره والمنتج النهائي، وللاسف محدش يشوف افكارك كانت فيها ايه او انت كنت معترض ازاي، ولكن كله زي ما بقول لكم هيبص ايه اللي طلع في الاخر بسببك، خلاص هو ده حاجتك، ده نتاجك، خلاص انا هحكم على ده. عشان كده حابب افكركم وافكر نفسي ان لازم قبل ما نعمل اي فعل نفكر في نتيجته، يعني نتيجه الفعل اللي هنعمله ده ايه. يعني فور اكزامبل مثلا انا ساعات كتير كنت اتعصب وانزل اتخانق مع حد، ولكن ارجع افكر فيه وانا زي ده اتخانقت مع حد، ضربنا بعض، حصل اي حاجه حتى لو في الشارع، مش شرط لك سايق وخبطك او اتوبيس او كده، انت ترتاح شويه، ولكن الشخص ده هيحصل له ايه؟ وانت هيحصل لك ايه؟ وانت تعرف الشخص اللي انت ضربه ده ممكن يشعر بايه فيتحول ايه بعد كده. تحس يا جماعه نفس الفيلم هو اسمها تشين رياكشن، هو تفاعلات كلها متسلسله مع بعض هتدمر العالم كله. وهو القرار بتاعك ده مش مجرد قرار، ولا الخناقه دي مجرد خناقه وهكذا. انت ما تعرفش، ربنا بيستر معظم الوقت بيكون خناقه وكلنا بنصفى مع بعض وهكذا، ولكن ما حدش فينا عارف نتيجه الفعل اللي اكبر من كده ايه، او ممكن فعل صغير ازاي يعمل مصايب كبيره قد ايه. وممكن زي ما بقول لكم مثال الخناقه ده، ناس تتاذى في النص، انتوا تتخانقوا، حد غلبان او واحد راح شغله معهوش اي فلوس وده طلعان عينه يتأذى بسبب ان انتوا الاتنين متعصبين او مش لاقيين نفسكم. فارجع واقول لنفسي لازم نفكر في نتيجه افعالنا دي قبل ما نعملها، هل انا موافق على النتائج اللي هتحصل دي ولا هرجع اندم عليها بعدين. اخر نقطه مع النهارده هي الشغف، وازاي ان شغفك ممكن يموتك. والفكره دي اتذكرت لما شخصيه ستراوس قال جمله مهمه قوي انا ذكرتها قبل كده هسيبها لكم دلوقتي. Amateurs seek the sun, get eaten. Power stays in the shadows. والمضحك ان اللقطه دي او الجمله دي يعني مستوحاه برضه من اسطوره ايكاروس، لو عارفينها اكيد، اللي هو الشخص اللي طار بالقرب من الشمس فجناحاته ساحت فوقع مات. الشغف يا جماعه بيخلي الانسان مهووس مبسوط، انا اجمد واحد في الدنيا، ده انا اعظم واحد في الدنيا، زي اللي هو الخناقه بتاعت وائل الابراشي دي، ده انا بابني بيه، ده انا ما فيش حد قدامي، ولا شايف حد في مصر كلها قدامي عشان عارف ده انا بابني بيه. في الفيلم مثلا اوبنهايمر شغفه الفيزياء وعالم الكم والعلوم وصل انه يخترع القنبله الذريه، ولكن في ناس تانية استخدمتها في استخدامات وحشه. ولكن ارجع اقول لكم مين اللي حط اسمه في الاخر عليها؟ مين صاحب الفكره دي؟ مين اللي ساعد ان الحاجه دي توصل للنور؟ مفيش غيرك يا معلم. وفي الحقيقه برضو الشغف ساعات بيخليني هسيب شغل، انا هسيب كل اللي ورايا واخد قرشين واحوشهم وابدا كونتنت، او اروح اطلع اسبانيا وربنا يكرمني. انا معاك وربنا يوفقك وانا هكون مبسوط لك، ولكن احنا عارفين ان الاخطاء دي دايما او المخاطرات انا اسف يعني دي مش دايما بتظبط. يعني انا فاكر والدي ربنا يديله الصحه مره قال لي برضو انا بحب الاخراج ونفسي ابقى مخرج، قال لي وكم واحد اشتغل كمخرج من غير ما يتعلم؟ قلت له مثلا ممكن 10 20%. قال لي تمام، وكم واحد درس او اشتغل في مثلا وكاله اعلانات واتعلم الشغلانه صح؟ قلت له 80% مثلا. قال لي خلاص ما اقدرش ابص على 20% لك ده مثال ناجح او ان هو ده الصح اللي انا امشي عليه. ممكن تجربه وينجح، بس زي ما بيقولوا مش ده المينستريم او مش ده الحاجه الطبيعيه او الطريق الصح. زي ما بقول لك انا هاخد طريق مختصر، ممكن الطريق المختصر ده يكون مكسر ويجيبك ارض سواء انت ماشي على رجلك او ماشي على عربيه. فانا بحس الواحد لما يبتدي يتهوس بحاجه او يبقى مهووس بحاجه بشده دي بدايه نهايته، عشان احنا مقتنع ان الحاجه دي علاج كل المشاكل وكل الزهق والخنقه اللي انا فيها دي لما اوصل للحاجه دي او لما اتملك الحاجه دي. ولكن المشكله والسيء ان انت بتكتشف فلما توصل زي ما قلت في النقطه اللي فاتت ممكن تلاقيش الحاجه دي او تكتشف ان انت مش غلط او انت مفيش الحاجه اللي بتدور عليها دي. الهوس اللي انت كنت مهووس بيه ده مجرد وهم، او زي ما عبد الحليم قال خيط دخان. والسيناريو ده برضه بيكون سيء جدا، يا سلام بقى لو مع شخص، يا انت بتقعد تمني نفسك ان الشخص ده هو اعظم واحد في الدنيا، او البنت دي احلى واحده في الدنيا، او جوزك ده هو اكتر واحد محترم في الدنيا، ولكن تكتشف ان الشخص ده مش موجود، او ان دي مجرد صوره انت رسمتها له وكنت مقتنع بيها وعايش عليها وبسطات، وافتكر ان هوسك هو اللي صور لك الصوره دي، مش دي الحقيقه خالص، هو الراجل ده كان بيمثل عليك، ولكن انت اللي صورت الصوره دي بنفسك. وحابب اكمل او اختم النقطه دي ببقيه كوبليه قارئة فنجان لما كان عبد الحليم بيقول ما أصعب أن تهوى امرأة يا ولدي ليس لها عنوان. وبكده نكون وصلنا لنهايه الحلقه، اتمنى تكون عجبتكم. ما تنسوش طبعا يا ريت تعملوا كومنت لايك وتقولوا نتكلم عن ايه، تعملوا سبسكرايب للقناه لو مش عاملين. كالعاده انا كنت معاكم عمر الدش من مسرح الاساطير والافلام. سلام.